سلام. هذه الحلقة الثانية من برنامج نجاح اللي غادي نتطرق فيها لمنهجية السؤال. دونك الله يسهل عليكم انت ولا انت ركز معايا مزيان، لانكم في هذه الحلقة هذه الا ركزتوا معايا مزيان غتفهموا منهجية السؤال وغتجيبوا فيها نقطة مزيانة. دونك نبداو على بركة الله وبشوية علينا دقة دقة. منهجية السؤال غيتحط حدانا الامتحان النهار الوطني على الشكل الآتي. يعني هذا امتحان، عندنا الموضوع الأول الموضوع الثاني الموضوع الثالث. انا يعني هنا يعطيك اكزامبل ديال الوضع البشري، يعني تحط السؤال في الوضع البشري. هل الشخص حر؟ صافي مزيان. يعني غنخدم على هذا السؤال هذا، غنمشي معكم دقه دقه بداكشي الخشيبات شنو خصني ندير بالتدقيق. تحط حدايا الامتحان، لقيت بان السؤال هل الشخص حر، شنو خاصني ندير؟ غنمشي نيشان الورقه الوسخ. صافي، يعني عندي الموضوع الاولاني تيهضر على السؤال اللي هو هل الشخص حر، غنمشي للورقه الوسخ، خاصني نجاوب على ثلاثه الاسئله من دماغي. هاد السؤال اين مجزوءه، اين مفهوم، واين محور. ثلاثه ديال الاسئله خاصني نجاوب عليهم. يعني هاد السؤال هذا اين مجزوءه واين مفهوم واين محور. غتقول لي استاذ كي غندير نعرف انا هاد الاسئله نجاوب على هاد الاسئله؟ سهله، الا كنتي ضبطتي الدرس، لان ما يمكنلكش تجي تخدم على المنهجيه بلا ما ضابط الدرس. غادي نمشيو نشوفوا حنايا الدرس. حنا كنعرفوا بان الوضع البشري كتهضر على واحد المفهوم سميتو الشخص. هدا نمشي للسؤال. السؤال فيه الشخص، يعني هذا راه كاين في مجزوءة الوضع البشري وكاين في مفهوم الشخص، وخاصني نشوف اين محور. ها انت راه مفهوم الشخص فيه ثلاثه المحاور: الشخص والهويه، الشخص بوصفه قيمه، والشخص بين الضروره والحريه. نشوف السؤال، قالك هذا الشخص حر، كيهضر لي على شي حاجه الحريه. يعني في نظركم اين محور؟ الشخص بين الضروره والحريه. هاني عرفت المجزوءه، المفهوم، والمحور. صافي شتو؟ يعني نعاود، يتحط حداك الامتحان خاصك تجاوب على ثلاثه ديال لي كيسيون، ثلاثه الاسئله فرقه ديال يعني الوساخ اللي هما اين مجزوءه واين مفهوم واين محور. وعرفناهم بان هذا السؤال اللي عطاونا كاين في مجزوءات الوضع البشري، كاين مفهوم الشخص، كاين في محور الشخص بين الضروره والحريه. وكنصيحه من عندي انا، يعني نهار ديال الامتحان من دخل، الا عرفتي نتايا المحور كتب حتى في ورقه الوساخ الاراء الفلاسفه باش ما يتنساولكش وانتيا كتكتب في المنهجيه. يعني تكون حافظهم، بدا بهم هما الاولين، باش هكا ما عليك غير تحط المعلومات اللي انت في دماغك وتطبقها على المنهجيه. مزيان. دابا حنايا كاملين غادي نخدموا على المنهجيه. ملي كنعرف هاد لي زانفورماسيون كنجي نطبقها على المنهجيه. نبداو باول حاجه المقدمه اللي عليها 4 النقاط. شنو كندير؟ المقدمه خصك دير فيها 4 د الحوايج ولا بد اوبليغاتوار. اول حاجه بدا لي بتقديم. انا بديت بالتقديم اللي هو عرف تاريخ الفلسفه مجموعه من المواضيع. يعني الفلسفه، يعني تاريخ الفلسفه كيتطرق لمجموعه ديال المواضيع التي طرحت مجموعه من المفارقات الفلسفيه. ومن بين المجالات التي اهتمت بها هو مجال الوضع البشري. هاني تطرقت للمجزوءه الذي بدورها الذي يهتم بكل ما يحدد الذات البشرية وعلاقتها بالآخر وامتداده عبر الزمان. هذا ما سعى إليه هذا السؤال. شو كيفاش انتقلت من التقديم باش نتطرق للمفهوم؟ هذا ما سعى إليه هذا السؤال، حيث تطرق لمفهوم الشخص. أنا ذكرت لهم المفهوم، وبالتحديد ضمن محور الشخص بين الضرورة والحرية. هاني ذكرت المجزوءة، هاني ذكرت المفهوم، هاني ذكرت المحور. صافي، بقات ديال المفارقة. هذا يعيد طرح المفارقة التالية. شنو هي المفارقة؟ المفارقة هي الحالة الأولى اللي كيعطيني السؤال والضد ديالها. السؤال على من سولني السؤال؟ هل الشخص حر؟ يعني عندي مفارقة اللي هي أن الشخص يقدر يكون حر ويقدر يكون خاضع للضرورة، يعني ماشي حر. بحال جيت سولتك أنا واش الفلوس بالنسبة لك نتايا كتحقق السعادة؟ غتقول لي بان المال بالنسبه لي كيحقق السعاده، وفي نفس الوقت ما يقدرش انه يحقق السعاده لانه ما كيشريش اي حاجه. واش فهمتي؟ هذه هي المفارقه. قول لي الحاله الاولى والحاله الثانيه. هادشي اللي درت انا. شنو هو؟ في المقدمه جيت لهنايا، هذا يعيد طرح المفارقه التاليه: الشخص حر. يعني قلت لهم بان الشخص حر، وفي نفس الوقت الشخص يمكن ان يكون خاضع للضروره. صافي، قلت الحاله الاولى وقلت الحاله الثانيه ديال المفارقه. ومن هنا نصل الى طرح الاشكالات التاليه. هنايا كنطرح 3 الاشكالات، ما تهبطوش على 3 الله يسهل عليكم. اول حاجه كنشد المفهوم اللي عطاوني هنا وكنطرحو مع الشخص. ثاني حاجه كنشد الاشكال اللي عندي في الدرس
هل الشخص حر ام خاضع بالضروره؟ والاشكال الثالث نديرو من راسي، وهل يمكن ان نتحدث عن حريه مطلقه؟ واش يمكن الانسان يكون عنده واحد الحريه مطلقه يعني يدير اللي بغا؟ صافي. دونك هذه هي المقدمه عليها 4 لي بوين، يعني خاصك دير 5 ديال الحوايج. صافي. يعني تذكر المجزوءه يعني المجال، وتذكر المفهوم، وتذكر المحور، وتذكر المفارقه زائد الاشكالات. الا درتي هادو الاستاذ غيعطيك 4 ديال النقاط. صافي متفقين؟ نتمنى تكونوا فهمتوا المقدمه. ندوزو للمرحله ديال العرض. شنو كنديروا في المرحله ديال العرض؟ ركزوا معايا مزيان، واللي ما فهمش يعاود الفيديو دقه دقه. العرض عليه 10 نقاط. اش كنقول؟ بحال كنهضر مع البروف، كنقولوا لي الجواب على الاشكالات التي ينطوي عليها السؤال باش نجاوب لك على الاشكالات اللي سولنا قبل. يقتضي الامر ان نشتغل على بنيه السؤال. واش انا نجينيش نجاوبك، خاصني ولا بد نخدم على بنيه السؤال. مين كيتكون هذا السؤال؟ اش اللي قلت له؟ وتحليلها، فنجد ان هذا الاخير يعني السؤال يتكون من حروف ومفاهيم. يعني الا مشينا للسؤال، ها الحرف ها هو هل، والمفاهيم الشخص والحريه، يعني عندنا جوج ديال المفاهيم وحرف. هادشي كنقول له. فنجد أن هذا الأخير يتكون من حروف ومفاهيم، فقد تم طرح السؤال باستخدام أداة الاستفهام اللي هي هل. يعني أداة الاستفهام هي هل، كنذكرها، وهي أداة يراد بها التصديق والتكذيب. وللتعمق أكثر في خبايا السؤال يجب علينا فهم الجانب المفهومي. يعني خاصنا نفهموا المفاهيم اللي تتضمنها السؤال. شنو هما المفاهيم اللي عندنا في السؤال؟ كيف ما قلت لكم، الا مشيتوا للسؤال غتلقاو الشخص والحريه، نجيب ونشوفوا كيفاش غنتطرق لهم، حيث نجد مفهوم الشخص ونعرفه وهي تلك الذات الواعيه العاقله الى اخره. ونجد ايضا مفهوم الحريه وكنعرفها. ملي كنعرف هاد جوج ديال المفاهيم كندير العلاقه بيناتهم. شنو هي العلاقه ما بين الشخص والحريه؟ هاد جوج ديال المفاهيم شنو العلاقه بيناتهم؟ علاقه انسجام وترابط. علاش؟ لانه اي واحد في الدنيا هذه كيقلب على الحريه، لان الشخص بطبعه دائما يبحث عن الحريه، فهما معا يشكلان وجها لعمله واحده. صافي. يعني كدير العلاقه ما بين داك جوج المفاهيم. موراها شنو كندير؟ اذا يفضي بنا التحليل بعباره السؤال. يعني بالعربيه اش كنقول الاستاذ؟ من بينت لك شنو كاين في السؤال، حللته لك، قلت لك بانه كاين حرف الهل، وقلت لك بانه كاين المفاهيم، ويجي دابا نقول لك شنو هو الموضوع اللي كتهضر عليه، شنو هو الاطروحه اللي كطرح، شنو هو المشكل اللي غنهضروا عليه. صافي مزيان. دونك نكملوا. يفضي بنا تحليل عبارة السؤال إلى أطروحة مفادها. هنايا خاصك تبين لي دماغك شنو كاين فيه، نهضروا نناقشوا. عندنا هاد الشخص حر، سولتك بحال جالسين انا وياك في شي قهوه وقلت لك عافاك واش الشخص حر؟ شنو غادي تقول لي؟ غتبدا تهضر تقول لي راه الشخص حر غير هو عافاك. هنايا غتهضر على ان الشخص حر. الا حيدتي هل، نتوما حيدوا معايا هل، الشخص حر، يعني خاصك تهضر على ان الشخص حر وماشي العكس. صافي. وبين لي، قول لي علاش الشخص حر. قول لي الشخص حر لانه كيتمتع بجميع الحقوق اللي كتخولوا انه يكون حر. هادشي اللي كتبت انا هنايا، هانتوما نعطيكم اكزومبل. إلى أطروحة مفادها أن الشخص حر لأنه يتمتع بفكر وحقوق تخول له أن يكون كذلك. أنت عندك فكر تفكر كيف ما عجبك، وعندك حقوق اللي كتخولك أنك تكون حر. فبما أن هذا الأخير باستطاعته التفكير بحرية وتصرف كما شاء دون تدخل خارجي، وحر أيضا في اختياراته. واش انت ملي كتختار مثلا، نفرض انت كتختار يعني كيفاش تعيش حياتك، كاين شي واحد مثلا كيفرض عليك، حنا ما كنهضروش على اللوكا الثانيه لحقاش هما طلبوا منا انك سميتو تهضر على انك حر. فهمتي؟ واخا يكون عندك نتايا يعني بوين دو في واحد اخر، هضر على الانسان انه حر. صافي. حقاش جايه البلاصه فين غتقول علاش ما يقدر يكون ماشي حر. دابا غير هضر هنايا على حسب الاطروحه اللي عطاوك دون تدخل خارجي، وحر أيضا في اختياراته. هذا ما يجعله شخصا حرا. وخير دليل على هذا هو أنه باستطاعة الفرد أن يعبر عن أحاسيسه وعن آرائه بدون قيود. كنمشي انا كنعبر مع الاصدقاء ديالي ولا اي واحد، كنعبر على الراي ديالي، ويمكن لهم انه يكون شي واحد ما متفقش معايا، ولكن المهم عبرت على الراي ديالي بكل حريه. هذا اكزومبل عطيته. نتايا هضر كيف ما عجبك. هذه هي تنقولوا الاطروحه. ناقش انطلاقا من الواقع، انطلاقا انت شنو عندك في دماغك، انطلاقا من الرؤيه ديالك نتايا. مور ما كان هضرت 3 لي بوين، يعني كل واحد كيفاش يمكن له يدير الاطروحه ويتوسع فيها، دير تاعي بعجاله. واللي كيسولني شحال من سطر ندير فيها، الا درتي انت غير 6 ديال السطور في الاطروحه وكان يعني قنعتيني بالاطروحه ديالك، راه مزيان 3 بوين تاخذ عليها. وهنايا كندوزو لقيمه الاطروحه.
وتكمن القيمة الفلسفية للسؤال، يعني قيمة السؤال في نقاط قوة وضعف الأطروحة. يعني القوة ديال القيمة ديال هذا السؤال هو في القوة والضعف ديال الأطروحة. يعني هنايا شنو غادي تقول لي؟ القوة والضعف ديال الأطروحة، هانتوما غادي تشوفوا كيفاش غنتطرق ليها. وتكمن القيمة الفلسفية للسؤال في نقاط قوة وضعف الأطروحة، حيث تبرز لنا مكامن القوة في تأكيده على حرية الشخص لأنه لا يخضع لأي إكراهات خارجية. يعني القوة ديال هاد الأطروحة كتكمن فاش؟ في أنه كيأكد لنا أن الشخص حر، بحال هنايا بحال يعني بطريقة غير مباشرة بحال كنجاوب على المفارقة اللي درنا. يعني الحالة الأولى ها علاش، يعني القوة ديال هذا السؤال هذا فين كاينه في مين كيأكد على أن الشخص حر. وعلاش حر؟ راني قلت علاش، لأنه لا يخضع لأي إكراهات خارجية. شنو قلت لهم موراها؟ لكن بلاتي الأطروحة أغفلت عن الجانب الثاني ألا وهو ضعفها. شنو هو الضعف الأطروحة؟ هو أن ضعفها فالشخص يمكن أن يخضع للضرورة. راه ما يمكنش، يعني راه ماشي غير أن الشخص حر صافي راه حر، يعني حتى شي حاجة ما يعني ما كتجي ضده ولا ما كيتعرض حتى إكراهات خارجية. راه الشخص يمكن له يكون خاضع للضرورة. وكنجي هنايا وكنقول لهم علاش؟ لأنه يتعرض لمجموعة من الإكراهات والضرورات التي تحد الشخص من حريته. فعلى سبيل المثال الضرورات البيولوجية كالنوم. دابا نتايا كتكون عادي ما عليك ما بيك كيجيك النعاس كطيح في البلاصة. علاش؟ واش انت بغيتي؟ يعني شي حاجه بالسيف عليك جات، يعني هذه ضروره، يعني ضروره بيولوجيه. كالاكل مثلا جاتك الجوع، راه جاك الجوع مع 3 اللي تنوض مع 3 اللي تقلب على الماكله صافي، شي حاجه بالسيف عليك. نداء الطبيعه حتى هو واش عاد تشاور. يعني هادو امور ضروريه، يعني ضروره بيولوجيه صافي. فهو يحد من حريه هذا الاخير دون ان يشعر. اذا الى اي حد يمكن اعتبار الشخص حر؟ اي درجه باش نعتبر ان الشخص حر؟ وهل هناك تصورات اخرى؟ هنا ملي كندوز المرحله ديال المناقشه. وفي هذا الصدد نجد مجموعه من الفلاسفه الذين تطرقوا لهذا الاشكال، نستحضر من بينهم سبينوزا. وكنقول سبينوزا شنو قال؟ في المقابل يرى سارتر، حقاش ضده قلت في المقابل. واخيرا وقلت الوجهه النظر ديال اخر فيلسوف. يعني هذه عليها جوج النقاط هذه المرحله ديال المناقشه. اخر مرحله اللي هي مرحله الخاتمه كنبداها. يتبين لنا مما سبق أن الطابع الإشكالي لموضوع السؤال ينفتح على عدة رؤى. فقد رأى الفيلسوف. هنا شو كندير الآراء الفلاسفة ولكن ماشي تعاود هضرتهم، قول لي غير الخلاصة صافي. يعني الفيلسوف الاول شنو قالنا؟ بان الشخص خاضع للضروره صافي حبس. الثاني قال لك راه ماشي الثاني راه قال لك حر. الثالث قال لك على حسب الامكانيات صافي. هادشي اللي درت انا. يعني ها الاول شنو قال، الثاني شنو قال، الثالث شنو قال. علاش كندير هنايا الاراء الفلاسفه في نظركم؟ كنقول هاد الاراء ديال الفلاسفه باش نجيب واحد الجمله موراها مهمه خصني نقولها. هاد الاختلاف بين الفلاسفه كيوضح لنا اهميه الاشكال وتعقيده. كون كان ما هاد الاختلاف هذا ما غيباناش التعقيد والاشكال صافي. واش حنا غنهضروا على شي حاجه اللي كلشي متفقين عليها؟ لا، كنهضروا على المشكل اللي واحد كيقول هضره والاخر كيقول هضره واحده اخرى. وموراها كيجي البوان دو في ديالك اللي هو الراي الشخصي. اما من وجهه نظرنا ديما كنقولها ما تحاولش انك تنسب الحاجه ديما ليك باش يكون الاحترام. يعني اما من وجهه نظرنا كدارسين لهذا الموضوع، يعني من خلال وجهه نظر ديالنا بعد دراسه هذا الموضوع كيتبين لينا بان الشخص عباره عن وجهين. الوجه الاول نقدروا نقولوا بان الشخص راه حر ومستقل وما كيخضع لحتى شي اكراهات خارجيه. والوجه الثاني راه يمكن انه يخضع لمجموعه ديال الضرورات اللي كتحد من الحريه ديالو. وهاني قلت البوان دو في ديالي، يعني الراي الشخصي ديالي صافي. يعني هنايا كل واحد كيفاش يمكن له انه يكتب الراي الشخصي. انا عطيتكم غير اكزامبل. هادشي كامل اللي كتشوفوا نتوما هنايا انا من غير المنهجيه مثلا الاطروحه القوه والضعف هنايا هذا اكزامبل ديالي. يمكن لك انك تهضر بالطريقه ديالك. هذه هي المنهجيه. الخاتمه عليها 3 ديال النقاط، يعني 4 نقاط على المقدمه، 10 نقاط على التحليل، 3 نقاط على الخاتمه، و3 نقاط كتبقى في اليد ديال الاستاذ فيها الخط والتماسك ديال العرض والتنظيم الى اخره. نتمنى تكون في هذا الفيديو هذا. الحلقه الثالثه ان شاء الله غتكون منهجيه ديال القوله، ومن هنا لتما نلقاكم على خير ان شاء الله.